ماما بتعطي من كل قلبها، وبرمضان بتعطي أكتر وأكتر. دايما تقول لي اعطي قد ما فيك، لو بسمة أو حتى كلمة طيبة. برمضان ما بتطبخ طبخة واحدة، على طول عندك كلمة بلكي، بلكي ما حدا بيحب الدجاج، بلكي ما يكفينا، بلكي خالاتي يجوا. تأكل العيلة، مو بس العيلة والجيران بعد.